بدون ما أطول عليكم يلا بينا نبدأ. بيبدأ المسلسل بمجموعة شباب قاعدين في كافيه وبيكونوا بيتفرجوا على واحد اسمه جينسو، وده بيكون رئيس جماعة الحياة الجديدة، واللي بيعرفهم هنا إن في ملاك بيظهر للشخص اللي قرب يموت، واللي بيعرفه بميعاد موته، ولما بيجي اليوم ده بتظهر له هنا كائنات غريبة واللي بتاخده للجحيم وبتحول الشخص ده لرماد، وبيوريهم هنا شوية فيديوهات لناس حصل معاها نفس الموضوع، وبيكون في ناس مصدقة اللي بيقوله وفي ناس بتشوف إن هو ملحد. بس هنا بنشوف إن في شخص شكله متوتر جدا وبيفضل باصص في الموبايل بتاعه وخايف إن الساعة تيجي 21 دقيقة. بس لما بتيجي الدقيقة 20 بنشوف هنا إن في كائنات شكلها غريب جدا واللي كان بيتكلم عنها جينسو بتدخل الكافيه، وكان واضح إن هدفهم إن هم يجيبوا الشخص ده اللي كان خايف، ولما بيهرب منهم بيقدروا إن هم يروحوا وراه ويجيبوه تاني، وبيتم هنا عملية قتله وتحويل الشخص ده للرماد، والناس كلها بتبقى شايفة اللي بيحصل وبيصوروه، وفجأة بيختفوا تاني من قدامهم. وطبعا الشرطة بتبدأ تحقق في الموضوع، واللي بيكون اتحول لرأي عام، وبيعرفوا هنا هوية الشخص اللي اتقتل من رقم عربيته واللي بيكون اسمه جو، وبيطلب هنا منهم الرئيس ان هم يدوروا في كل مكان ويحاولوا يعرفوا تفاصيل حادثة النهارده، وبيكلف هنا المحقق جين مع زميله بيو ان هم يعرفوا اكتر عن جماعة الحياة الجديدة، ودي اللي بيكون رئيسها جينسو اللي كان بيتكلم من شوية. وهم في الطريق بيفضل بيو يشوف شوية معلومات عن الجماعة، وبيعرف هنا انها منظمة للدراسات الدينية اتأسست عام 2012، وان في شوية منهم انشقوا عنهم وعملوا جماعة تانية اسمها راس السهم، بس الجماعة دي بتكون متطرفة اكتر من جماعة الحياة الجديدة لانهم بيعتدوا على اي حد شايفينه ان الشخص ده بيغلط او بيكون خاطئ. وبيروح هنا المحقق جين وبيو الندوة اللي بيكون عاملها جينسو، واللي بيتكلم فيها ان الشخص اللي بيعمل خطايا كتير بيظهر له هنا الملاك وبيعرفه بميعاد موته، وان اليوم المحدد ليه بتيجي كائنات من الجحيم وبتقدر ان هو تاخده لهناك، وان في ناس بتكون ماشيه وراه وبتؤمن بكلامه. وبعد لما بيخلص بيروحوا المحققين واللي بيتكلموا معاه على اساس ان اللي حصل ده جريمه قتل، وبيستغرب هنا من انهم فاكرينها حادثه قتل، وبيعرفهم هنا ان اللي حصل ده اراده من عند الرب، وده عشان يحصل العدل بين الناس والناس تتوب من الخطايا. وكمان بيشوف المحقق جين ان بنته مع جماعه الحياه الجديده، وبيطلب منها هنا انها تروح للبيت، وبيقول لهم جينسو ان هو من 20 سنه قدر ان هو يشوف الكائنات دي وهي بتقتل واحد قدامه، ومن ساعتها وبيحاول يوصل لتفسير للي بيحصل ده. ولما بيسالوه هنا عن جماعه راس السهم بيعرفهم ان هو ملوش اي علاقه بالجماعه دي لانهم متطرفين على عكس الجماعه بتاعتهم، واللي بيكون كل همهم ان الناس تعمل الخير وتبعد عن الشر عشان ما يبقاش نهايتهم زي جو اللي الكائنات هجمت عليه الصبح. وبيفكر جينس المحقق جين بجريمة قتل مراته لما اتقتلت من واحد مدمن مخدرات، واعتبرها القانون هنا ان هي جريمة قتل غير مقصودة، وطلع بعدها بكام سنة من حبسه، وده عشان يعرفوا ان قانون البشر مش بيحقق العدل. بس هنا بيكون المحقق مش مقتنع بكل اللي بيقوله، وبيرجع للبيت بتاعه وبيفضل يدور شوية عن اي معلومات ليها علاقة بجماعة الحياة الجديدة، وبيفتكر هنا كلام جينسو وبيفضل يفتكر الأحداث اللي حصلت في جريمة قتل مراته. وهنا بنشوف أم اسمها بارك واللي بتحتفل بعيد ميلادها مع أطفالها، بس هنا بيظهر الملاك ليها وبيعرفها إن هي تموت بعد 5 أيام الساعة 3 العصر. وهنا بنشوف الخنزير ده واللي بيكون قائد جماعة راس السهم اللي بيفضل فاتح لايف كل يوم وبيتكلم فيه عن آخر الأخبار، وطبعا بيتكلم هنا عن حادثة جو وبيعرفهم هنا إن العدل الإلهي بيتحقق من خلال الكائنات. وهنا لما كاتب حب ينتقد الجماعة بتاعتهم وده اللي رفضته جماعة راس السهم، قدرت إن هي تاخد حقها من الكاتب وفضلوا يعذبوا فيه. فالكاتب اللي اتعرض للضرب بيروح على القسم عشان يعمل فيهم محضر، واللي بيكون معاه المحامية مين من شركة سودر للمحاماة عشان يتهم فيها جماعة راس السهم بالتطرف والإرهاب. وبيقدروا هنا إن هم يمسكوا شوية من الأشخاص اللي اعتدوا على الكاتب، لكن بيكون واضح من إن دماغهم مليانة أفكار متطرفة. وبتقول له هنا المحامية مين إن الجماعة دي لازم يكون ليها رد قوي من الحكومة لأنها جماعة متطرفة وبدأت تنشر أفكارها في كل مكان. ولما بتروح بارك للمحامية مين عشان تحكي لها عن اللي حصل معاها بتعرفها هنا إنها قبل ما تيجي راحت لجينسو وعرفته عن كل اللي حصل وعن الملاك اللي ظهر لها، وهنا طلب منها إنها تعمل بث مباشر في الوقت اللي قال لها الملاك إنها هياخدها للجحيم، وده مقابل مبلغ مالي كبير جدا عشان تسيبه لأولادها لما تموت. وهنا كمان بيستفاد جينسو ان هو ياكد على العقيده بتاعتهم، وبتعرف هنا بارك المحاميه ان هي عاوزه تضمن ان اطفالها ياخدوا الفلوس لو حصل لها اي حاجه، وبتكون المحاميه مش مصدقه اللي بتسمعه وبتعرف ان جينسو بيستغلها بالطريقه دي. وهنا بتيجي نتيجه الطب الشرعي، وبيعرف هنا الرئيس ان الجثه اللي لقوها مش بتكون جثه جو، وبتبقى عباره عن ماده غريبه ملهاش اي وجود او شبه على كوكب الارض. وهنا بتتصل المحاميه مين بالمحقق جين
عشان يحضر العقد اللي هيحصل بين بارك اللي الملاك ظهر لها وبين جينسو، وبيتفقوا هنا على كل حاجة وبيكون حول لها الفلوس على حسابها. وهنا بيسألها عن أطفالها وفين أبوهم، فبتعرفهم هنا إن كل طفل ليه أب وإنهم مش عايش معاهم، وبتقول لها المحامية إنها مش مجبرة ترد على أي أسئلة شخصية. فهنا بيعرفها جينسو إن هو كان عايز يعرف سبب دخولها للجحيم، ولما بيسمع ابنها الكلام ده بيخرج وبيفضل يزعق فيه وبيقول له إن أمه مش هتروح الجحيم، بس بتدخله الأم تاني للأوضة بتاعته. وهنا بيخرجوا من بيت بارك وبتعرف المحامية مين المحقق جين إن هي تبعت أطفال بارك لكندا، وإن في ناس هناك هتهتم بيهم، وإن المفروض اتفقوا إن مفيش أي معلومات عن أطفالها تتذاع ساعة البث. وهنا بالخنزير ده فاتح لايف زي كل يوم بيتكلم هنا على الست اللي هتفتح لايف ساعة هلاكها، بس بيعرفهم ان هو معرفش اي معلومات عنها. فبيلاقي ان في حد بعت كل المعلومات اللي تخصها هي واطفالها وكمان صور ليهم وهم صغيرين، وبيكون الشخص ده المحقق بيو، واللي بنعرف ان هو بيؤمن بجماعة راس السهم. وهنا الخنزير ده بيفضل يتكلم عنها وبيعرض صور اطفالها، والمحامية مين بتعرف هنا ان اطفالها بقوا في خطر، فبتروح عشان تودي اطفالها لكندا في اسرع وقت. وبيوصلوا هنا للمطار لدرجة ان الام ما بتلحقش انها تسلم على عيالها، بس بترجع مين وبتعرفها ان اطفالها بقوا خلاص في الطياره وان هم دلوقتي في امان. وهي بنت المحقق جين بتكلمه وبتعرفه ان هي هتبات عند صاحبتها، وهنا بيوافق الاب، لكن هنا بنعرف ان هي بتكون هتبات عند جينسو اللي قدر ان هو يقنعها انها تنتقم من الشخص اللي قتل امها. ولما بيفضلوا مراقبينه بيشوفوا ان الشخص ده مش فارق معاه اي حاجه ولسه مدمن زي ما هو، وبتقدر هنا انها تخطفه وبتوديه لمكان مهجور وبيدخله جثته عشان تتحرق. وبتحس هنا هين ان هي انتقمت لامها، وعلى طول الشرطه بتقدر انها تلاقي جثته وبتعرف الهويه بتاعته من البطاقه اللي كانت في الهدوم. وبيعرف هنا المحقق جين ان الشخص ده هو اللي كان قتل مراته، وبيكون الرئيس مستغرب من الصدفه اللي حصلت. وبيطلع الخنزير زي كل يوم وبيتكلم عن القاتل اللي قتل مرات المحقق جين، واللي بعدها بكام سنه خرج من السجن وعاش حياته. بس هنا بتشوف ان العداله الالهيه اتحققت ومات النهارده من الكائنات دي. وهنا في اليوم اللي هتهلك فيه بارك بيكون كل الناس تحت البيت عندها، وبتيجي شخصيات مهمه من جماعه الحقيقه الجديده. وكمان بنشوف ان الشرطه موجوده في كل مكان لانهم مش مقتنعين بان في ملاك وكائنات والكلام ده كله. وكل القنوات والصحف بتبدا تصور، وبيجي هنا المحاميه مين ظرف عشانها لكنها مش بتلحق تفتحه لان البث بيكون قرب يبدا. وبتروح هنا بارك وبتقعد على الكرسي بتاعها وبتستنى طبعا جيم على العنوان اللي بيحصل ده لحد لما يعرف سبب الظاهره اللي بتحصل. ولما بيسالوا المحقق هنا عن بنته بيعرفوا ان بنته دلوقتي هتكون في البيت، وان هو بنتك اتقبض عليها بتهمه قتل عدوه، ولو ما صورتش اي حاجه وداريت جثتي هترجع تلاقي بنتك في البيت بخير. لحد لما بتيجي المخلوقات. من هنا بينتهي فيلمنا بتاع النهارده. اتمنى